اكثر لقطة اثارت الجدل واكثر لقطة مشاهده هي اللقطة ديال نصير مزراوي ونايف اكرد، اللقطة اللي دار فيها ال réaction نصير مزراوي امام نايف اكرد. شوف اللقطة، الحق مع نصير مزراوي باش نكونوا واقعيين. شوف باش كان نايف اكرد كيجيب كره من المنطقة ديال التماس، خداها له المهاجم ديال جزر القمر، وكان بعد السهيان من نايف اكرد. نايف اكرد اللي كيحط لنا بيان شي ساعة دابا، كيحط لنا بيان وكيقول لك سمع شي صافرة من الجمهور امام من الحكم، وكيسحبوا الحكم عليها سها وخلى خلى خلى الكره هكاك. لهذا كتب في ال message واش باغيين تدابزوني مع الحاج. هذا هو البيان اللي حط نايف اكرد في الانستغرام. لهذا انا كنشوف اللقطة عادية عادية وعاديه جدا، غير نايف اكرد ما كانش عليه يدير هذاك ال réaction امام نصير مزراوي، والخطا كان في نايف اكرد، ما كانش دخل في جدال مع نصير مزراوي حيت الحق معه.